4:17 و زقلنا الصحور زقلنا اوغوزمون كنت في بروتين بار، قديت ناخد ان شيكور ديال كازين، عتقت به الروح، خوينا بروتين بار، خويناه كامل داكشي علاش شطلنا يلاه دخلنا. وغدا عندي عاوتاني رونديفو مع 9 الصباح، خصني نفيق مع 8 ودابا 4. وكي غندير لها سيكريسيون ديال جي اش اولدي، سيكريسيون ديال جي اش. La famille, bien ou bien انا بيني وبينكم جو سوي با ترو بيان الصباح، ولكن الحمد لله على كل حال. فايقين خاسرين بحال الكيكه، خلع الله. اون بليس دو سا كي فهمتو سدينا بروتين بار، دونك سا نا با مارشي، اون ا دو نسدو درنا فايت. Plus sérieusement, كيف قلت لكم سي جوست دي ترافو، دونك حنا سادين 3 ايام بور دي ترافو رينوفاسيون ديكوراسيون. نحاولوا نبدلوا واحد شويه عاوتاني ستيل، غنزيدوا شي حوايج غنحيدوهم، شي حوايج غادي نزيدوهم، شي حوايج اون فا لي زاميليوري. دونك جو غادي نديرو اون فا سو روندر سور بلاص دابا. سي محسن ترافو اخويا ترافو. شنو عندنا؟ بريزونطي لي طرافو ديال اليوم. عندنا لا كليم، عندنا الاكستراكسيون، جي تخون بحال جي معطو رونديفو ماروكان. فكرتيني خصنا نمشيو نجيبوه. وي مع قنصوه الباش باش ندوزو البنكه بعدا. دونك عندنا 3 جور ديال الخدمه ومون لونسين تولي 7 على ماروكان. هي باش نزدو حنا المحل كاع صافي. تما اش غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد لاكين غادي تخرج من الكوزينه على ود ليكستراكسيون لايغاسيون. هنا فوق غادي نديرو لا كليم، هنايا غادي نديرو بريك، هنايا غادي تكون واحد لا طابل اوت، لهيه غادي نبدلو الصباغه ديال الكونطوار. المحسن عاس على هادشي. ناس مناش وناسين مع الخمسه وفايقين مع التسود. ايوا التسويع ديالنا اللي بغا يخدم، الا ما خدمتي، الا ما خدمناش دابا فوقاش ما غنخدموش، فوقاش غنخدمو؟ بغا يخدم العام طويل. Ça s'annonce bien بعدا لي طرافو بلوتو با مال. شوف لوبجيكتيف ديالنا هو هادشي يسالي في 3 ايام، الا ما سالاش في 3 ايام ما تولي غير بساله صافي. حنا غير الفلوس ماشي فاش كي كونطاب ديال الشركه. لا السلام. الخدمه ديال المغاربه تدير معاهم 9 ونص، ما كيجيو حتى شحال دابا 12 12 باقيين 2 ديال المعلمين ما جاوش. اللي دابا اللي عندنا لا كليم خدامه، عندنا ليكستراكسيون حنا خدامين فيها، وشنو مازال ونجار هادشي اللي جا. باقي الجليجي، باقي الحجار، وباقي مول لونسين. الا عولتي على المغاربه عولتي عليهم كري. دونك هاد الساعه اليوم سالينا كاينه زوينه كيف تتشوفوا، ماشي هكا خرجوا البروتين بار. دونك مرون طرا لينا مشكل واحد اللي هو ديال هاد الحيط هذا، كنا باغيين نديرو فيه مور بالبريك. المشكل اللي طاس كيفاش مشينا بغينا ناخذ السلعه، لقينا السيد اللي عنده المحل قال لك ابارامون قال كمات ليه الوالد ديالو الله يرحمه، دونك ديكو ساد حنا عندنا السلعه وما عرفناش كي غنديرو باش ناخذوها، سورتو كو حنا واقفين عليها باش نخدمو. دونك غادي نديرو غادي غدا سيغمون غادي نحاولو نتصلو به، جاوب ما جاوبش قدر يعطينا السلعه ما قدرش. اش غادي نديرو؟ غادي نحاولو نمشيو ندبرو على شي واحد اخر يعطينا السلعه باش نقضيو الغرض. دونك كيف قلت لكم ليكستراكسيون دايزا، لا كليم ها هي ركبها. هاد الميور هذا غنديرو فيه ميرون بريك. هنايا بلاصه دوك الكراسي اللي كانوا غادي يكونوا دي بونكيت. هنايا الوسط بلاصه دوك جوج طوابل اللي كانوا هنا غادي تكون طابل اوت فيها لي شين طالعين بلينوكس طالعين حتى الفوق. الصباغه ديال الكونطوار اللي هي غادي تبدل. الكوزينه غادي نبدلو فيها حتى هي شي لعيبه. اي جو بونس كو سي تو. الصباغه هنايا الصباغه كحله بكلكو طابلو. والموت ديال الصاد محسن راه قضى عليه رمضان. واش غادي نديرو دابا؟ غادي نمشيو نرتاحو، نتلاقاو لو سوار باش يلاه حتى حنا نمشيو نترينيو. باش نقسم الصيام كيف قلت لكم في الفيديو اللي قبل، دونك سير شوفوا اللي مازال ما شاف الفيديو اللي قبل. عندي
تناخد الشكل ديال الواي ديال هيدروليزي واي هيدرو بور، تنزيد معاه واحد 7 ديال الطماط. دونك هكا تنقسم مزيان، تنعطي للجسم ديالي اون سورس ديال البروتيين اسيميلاسيون رابيد. تنعطيه عاوتاني شويه ديال سميتو ديال الجلوسيد الكاربز، عنده يجي مفرقع. دونك سا غادي ناخد غادي ندوزو واحد شويه بعد عاوتاني غادي ندوزو للبروشان روبا. بور لو دوزيام روبا تسنيت واحد 4 ساعات ثلث ساعه لو طون ديجيري عاوتاني بلا ما نبقى نعاود لكم واش فاش شنو تندير. دونك شنو خديت انا؟ خديت اللحم، خديت شويه ديال الكاع، شويه ديال الرز درت فيه واحد شويه ديال لاصوص طوماط ميزون بلا سكر بلا والو، جوست دو لا طوماط. سا سي ان روبا اللي غناخدو واحد شويه خفيف، ما نحاولش نتقي على راسي بزاف. داكور شربت كاس الماء، خديت شي كاس الواي، خديت التما. لو روبا واحد 4 ساعات ثلث ساعه من بعد نهضم من هنا واحد الساعه بحال هكا. ديك الساعه نمشيو نايبو والد هذيك لاصال. 2 hours later. الوغ غادي نمشي على بيسيرا كيف تنديرو كيف تناخدو ديما. غادي نجي هنا قاع هاد الماء غادي ندير فيها، غادي تشوفوني ولا خصني نتهز. غنجي لي زاسيد اميني، خديت موديرن هاد المرة اون بليس شنو تنزيد فيها هي موديرن، وتنزيد فيها الفيتاغو غادي تصلح ليا. اون بليس اليوم عندي الفخاد وغادي يفيدوني باش نعمر ستوك الجليكوجين و سي لينيرجي تجيك رابيدمون. علاش؟ حيت الجي ديالها طالع. دونك جو ريكوموند الواحد الا كانت لا بريز دو ماس وسورتو في رمضان فيتاغو مزيان بخير. ندير السونس ديال اليوم كيف قلت لكم فخاد ما غنتقلش. داكور غادي نمشيو خفيف اي تنقسم التمارين. غادي ندير غير جوج ديال لي كوادريسيبس اي واحد ديال لي زيسكيو واحد ديال لي مولي. الله يجعل هكا. بالنسبه للطون دو ريكوبيراسيون تقدر تزيدو تطولو شويه في رمضان. اي بالنسبه لي سيري بس ما ديرو 4 لي سيري 3 لي سيري كافيين. بالنسبه لي ريبيتيسيون تقدروا تبقاو على 12 10 اصلا ما تخدمش ثقيل. دونك ما عندك مناش. نشرح لكم غابيدمون لا سيونس باسكو كيف شفتوا ما غاديش نعيق في لي زيكزارسيس. دونك لا فيديو لونطرينمون ديالي ما غاديش يكون طويل. غادي نبدا بروميير اكزارسيس غادي نخدم بالاكستنسيون، منها غادي نسخن لي كوادريسيبس مزيان. دونك الاكستنسيون كي تشوفوا تنهبط بشويه في لا فاز فاش نبغي نطلع ديالي تنفرق عليها، تنطلع او اكسبلوزيفيتي تنهبط شويه باش نكونسونطرا او ماكسيموم مع الكوادريسيبس ديالي. حاول ديما طوندي رجليك مزيان الفوق. الا قديتي تسكويزو واحد ثانيه تا جوج ثواني. ندير هاد العمليه واحد 3 المرات كيف قلت لكم 3 لي سيري. دي ريبيتيسيون في كل وحده. بين كل سيري خذ واحد فريكونس، بين كل اكزرسيس خذ 3 دقائق. دوزيام اكزرسيس غادي ندوز للبريس. هاد المره غادي نخدم لونسومبل ديال الفخاد كسا سوا فيسي اسكيو كوادريسيبس. غادي نخدم لونسومبل. غادي نمشي عاوتاني على 3 لي سيري، ما نتقلش بزاف. حداو غير مع الفيسي ديالكم خصو شي ديكولي من السياج. علاش؟ بو بروتيجي لي فيرتيبر ديالك. رجليك ما عمرك ما طونديها في هاد الاكزرسيس. علاش؟ باش داك البو كامل ما عمرو ينزل على لي جونو ديالك. الا ما حسيتيش بها دابا غادي تحسبها في الفونتير، وهذا ماشي هو الهدف ديالنا. غادي تمشي كيف قلت لك على واحد 10 بوان في كل سيريه، دقيقه ونص بين كل سيري و 3 دقائق غادي بين كل اكزرسيس. اي غادي نساليو بالاكزرسيس الاخر بور لي زيسكيو لي كيور راكم عارفينو. داكور الكيور ديال بور لي زيسكيو غادي نمشيو عاوتاني على 3 سيري دي ريبيتيسيون في كل وحده. مصطفى كاين شي وحده بارده؟ شي وحده بارده؟ صافي الله يحفظك. عيني افران الله يحفظك. لاباس اي غيبقاو ليا لي مولي. دونك غادي ندير ان اكزرسيس قلتها لكم بون سولينا على لي زيسكيو. دابا غادي ندوزو لي مولي. ان اكزرسيس ديال لي مولي مولفتين ندير جوج. غادي نخدم هاد المره واحد سوف كو هذا غادي نجمع فيه لي 3 فيسو. داكور بحال قلتي غادي نمشي على ان تريسيت. غنخدم انتيريور اكستيريور والوسط ديال لي مولي اوبليجي. دونك لوبجيكتيف ماشي هو لا بريز دو ماس، لوبجيكتيف غير الموسكل يبقى فايق مينعش بوندون لو موا ديال رمضان. داكور كيف تنقول لكم تكونسونطراو على الصلاه والعباده. نساو لي الفورما عندكم لها العام كامل باش تفورماو، لاسيش عندكم لها العام كامل باش تسيشيو، بريز دو ماس عندكم لها العام كامل. ماشي تدخلوا رمضان انتوما بان لكم بريز دو ماس ولا سيش. داكور سيروا على الماتيان ديالكم فاش غيخرج رمضان وغتبعوا هادشي في الفيديو تابوناو. دايوغ غادي نوريكم كيفاش غتقدر تفرقع جوست ابخي رمضان بصحه وراحه. Deuxième jour de la vidéo.
كيف عرفتو ما عرفتوش على حساب اللي متبعني سيغ انستغرام. دونك البارح سيتي لانيفرسير ديالي مون بالي كوي يعني ماشي البارح اليوم وفات غير البارح باسكو كانت مع 12 الليل. دونك 25 ans احنا شرفنا قبلو كيف قلت لكم sur انستغرام. لو سول بوين بوزيتيف هو انني فلت من السيرفيس ميليتير ابار سا اي كون لوي حنا بعدا كيخرجنا الصاد لا كليماير هذا السيف يجيب البنات دونس. شكون هذا؟ المعلم الحجر ما يجيش اليوم؟ لا غدا لا بغيت نسمع واحد دوزر عاد غير كيف بزاف نو والسلعه غتجي بالضبط كلشي غدا السلعه والمعلم لي زامبريفو كنا معولين بلاصه دابا ما نحلو الخميس سيغمون نحلو حتى الجمعه. السباغه دايزه تدوز لاكلي من الفوق هادشي اللي خدم هاد الساعه والاكستراكسيون ولاكليم حتى هي من الخارج. ركبنا عليها الموطور نوريكم الموطور د لاكليم ها هو ركب بدا كيقهرنا الصاد كيقهرني الصاد بصح حنا بغيناها بحالك. انت بغيتيها بحالك بغيناها تبان مسخه بحالك مسخه ان شاء الله حتى واحد يبقى يجي. ما بقاش لها بزاف هاد الحيط ياك ياك ما الليد بعدتي عليه ياك تما داخل راه كاين الليد ديال الضوء كيفاش يبان لا راه كاين باندات عندك الدرقهم كاين الضوء خدامين كاين الضوء ما خدامينش صورينا ما دوزتوش من تحت لا صافي لا غير في داك الداخل ليه لا دايز كيبان ياك اييه. لو قلنا اليوم نساليو مع هذا نخليه هو على السير واش غيبقى نهار الجمعه عاد نجي الجمعه على شنو على حساب شنو على حساب هذا شنو نخدموا على حساب هنا حتى هذا ما تقدرش تخدمو لا ما نقدرش كان تاع حجار تم هذا تا هو هذا قال لك تفاهمنا غدا ندير لك ديك الساعه ولكن هذا هو المشكل اللي ما تفهمناش. شحال قال لا 500 2000 كلشي جليج ولا بغي كلشي لا اللي بغيت لا غير لي دو جليج ما خرج جليج بحال اللي بغيت لا سي فوق. ولكن هذا المشكل ديالو غير يمشي يخدم الجليج ولا بغيت لا قال لي الا كان خدمتي نعيط على الدراري خاصنا نعيط على الدراري. بيتون تا هو كنت عيط ليا دابا تنجرب لكم لا كاليتي ديال النوفيل اباري اللي تقولوا لي كيفاش جاتكم. بون دزت ل 720 بلاصه 1080 ولكن بليز امبورطون سكو خدام 60 ايماج بار سكوند حتى تقولوا لي الصوت حتى هو كيفاش داير كومباري اللي قبل. دونك دابا حنا هنايا وانا بروبليم سكو كيف قلت لكم الكتاب قلت لكم جوست افون واحد السيد توفى الناس اللي كانوا غادي يليفريونا. دونك ديكو كلشي تخربق البروغرام تخربق الخدامه اللي غادي ما عندهمش السلعه. دونك سي لا روينه كنا معولين نسدو بور 3 ايام مي لا سي بارتي بور بوكو بلوس وما مزياناش. مي بون الكتاب هو هذا بغيت نجاوب على الكتاب كنت كنستنى خويا بس جبت فوطه ونمشي للبحر نمشي عوما بارد ما بغيتش فايس نتصالو عطاتها زعما عطاتها قال لك ها هي تصوري ايوا نجوج علاش خدامين هنا احسن عصير كازا احسن ليمون في كازا كامل. دير لي السكر نشوفو دابا لا بلاش ندوقو دابا. عرفتي هاد السيد هذا كيدير معايا الخشونه ما كيبغيش يعطيني السكريات حتى نهار التشيت ديالي تنبغي ناكل والو تنجي عنده تنبغي ناكل غير قطعه الماء قطعة الماء ديال التفاح. قطعه الماء ديال التفاح ديال التفاح راه فيها السكر عمرها السكر ما نعاودش نرجع لا ما يمكنش دابا فوقاش نبغي ناكل السكريات ما خديتش انا دابا ياك بقات لك دابا شهر بقات لي شهر يلا خديتي يلا خديت. شوف عندك ديال السكر الليمون تصويت العود ماتيش بعتو
اي Happy birthday. Pour mon anniversaire, خرج غادي نجي بابا تيت سوغي سوشي تشيت باح دابا تشيت اليوم عرفتي دابا تشيت تيستاهلو لي جورني كي شفتو اليوم فيلمت لكم دوزيام جورني علاش باسكو النهارات با كاين شي حاجه غادي تفيلما تنبقى وقت تما في طرافو تنجرى عليه طرافو دونك غدا غادي نعلمو لكم troisième jour ديال الطرافو مي اون اتوندون جبتكم معايا اليوم جور مون انيفرسير 22 عام شفنا on va se taper un bon petit sushi. Mec, ça fait longtemps que tu le vlog. Ah, tu sais? Je suis sûr que oui. Moi, je suis sûr que non. T'aimes bien? Ils sont bons? Hein? Là, on me concentre. Ils sont bons? C'est la première fois à Denjio Sushi Town. Franchement, pour le moment, je suis pas déçu. لقيت هاد لا بتيت سوربريز BH مع زوج هابي بيرثداي ولا بنجي هشام بيرثداي هابي بنجي هشام صافي بليزير خشي في وجهك انت واسكت انا غادي نزل بعد على هاد التشيز كيك اللي جابو لينا pour mon anniversaire c'est très gentil tu veux goûter انا الاول بعدا deuxième mi-temps واحد شويه ديال لي فريت من عند من بزاف ديال لي فريت واحد شويه بزاف من عند لا فريت deuxième mi-temps en attendant Dozo troisième mi-temps دور نمشي بعدا mange toi mange شنو هذا خلابينوس Cadios Matizinger pour moi double steak ديال الدجاج بلاتي يلا تنتعلم نحاول ندير فوكس عليه فوالا مازال خصني نقاد الايزو جو بونس ما عرفتش كيفاش ندير الايزو واش اوتوماتيك ولا ماشي دير ليه 100 سعد 100 ما عرفتش واش كافيه شنو عنده تما تاع سوبريم دونك دابا انا بلاتي يلاه تنقاد الكاميرا اول مره غادي تشوفوا بناتي معنا في هاد الكاميرا دابا تنشوفوا غادي نشوف انا ولا نشوف انا غادي نشوف انا غادي نحيد الزوم واحد شويه فوالا فوكس عليا دونك سكون فا فير حنا غادي ندخلوا للدار غادي نرتاحوا ونتلاقاو عاوتاني غدا بور ديسير troisième jour l'anniversaire ما كرهتش مي كو لي طرافو نحاس تسري مالك Tu filmes? Ouais. Troisième jour des travaux. ومازال عايد في مشاكل السلعاجات اللي غيخدمها ما كاينش كنا بغينا نعاود نسدو 3 ايام غنستغوصات ديال 4 ايام ولا 5 ايام هادي هي الخدمه مع المغاربه اليوم ما كانتش شي حاجه اللي تقدر تفيلمها اليوم بون في الصباح مشاكل عاوتاني كيف تنقول لكم مشاكل كنا معولين كيف قلت لكم نحلوا نهار الخميس ما غنحلوش نهار الخميس السلعه جات فجينا نشوفوا السيد اللي غيخدمها كان غادي يجي ما جاش الثاني متفاهمناش الثالث متفاهمناش جا واحد قال لك هذاك الشيء ما خدامش دونك دوكو شنو درنا مشينا عشان بدلنا السلعه ديك السلعه ما غاتجيناش اليوم غاتجينا حتى غدا الخميس الوغ حنا كنا معولين نبداو نهار الخميس دونك غير خليها على الله راه الهبال ديال بصح دونك اش غادي نديرو دزت اليوم بالليل دزنا المحل هو بالليل غادي ندير واحد شويه ديال النيطواياج اليوم باش عشان غدا الناس اللي غادي يجيو غدا غادي يلقاو فين يخدموا اي مع هادشي صافي غادي نخدم واحد شويه تما ومن بعد عندنا ماتش باش نرد لكم على داكشي كنت قلت لكم داكشي اللي كليت البارح لو تشيت بور لانيفرسير هذا لو سول بوين بوزيتيف داكشي كامل اللي كليت سي داك سميتو سوشي تاون ما عندي ما نقول عليهم فرانشمون او توب
لافريت كنت مشيت عندهم فرونشمون سانسيرمون انا بيرسونيلمون منعاودش نرجع غالي على والو. حتى ديك البطاطا جاتني بحال مقليه في الزيت، ما مبدلش سيمانه. ابري سي مون افي، يمكن راني غلط مي بون انا جو سي كو منعاودش نمشي تما. مشيت عاوتاني من بعد الكاي اف سي نول اشي، عندهم واحد السيرفيس دو ميرد، ما عمرناش شي فاست فود، ماشي فاست فود هذاك بقى غير فود، و تا فود تشوف كاي اف سي سي دوفني نامبورط كوا. عندنا كان عندنا كاي اف سي شحال هادي، دابا سي دوفني نامبورط كوا. دونك هذاك السوشي سي اون بون شوز. السوشي اللي تناخد فاش نكون في محمديه عند كيوكا سوشي ديال محمديه مانيفيك او توب. عندك عاوتاني في دار بوعزه تمشي لا طابلي دارفيس حتى هي مانيفيك او توب. وفين تنكون في كازا هذا سوشي تاون تا هو فرونشمون يعجبني، كاينه لا كاليتي اي لو بري تا هو تري ابوردابل مزيان. لو بري الثمن ديالو مزيان فريمون، و لا كاليتي انا هادشي ملاش كنت خايف ما تكونش لا كاليتي، من الساعه لقيت لا كاليتي تا هي. نبدا ندير خويا نبدا نشوش. يلا قلت ليه الا كان كيطاكسي الفوتوغراف ديالنا يدوز عندي دابا انا بهاد الكاميرا. صافي باش تهز الكلمه. لي بومال بالصحه. يعطيك الصحه. خصنا نوريكم لي طابلو اللي عندكم واحد لي طابلو باش يصيفطوهم ليه وصيفطوهم وجابوهم لي انا. غنحط واحد في خوتينباغ وغنحط واحد ليا، مثلا نوريكم بها.